De retour، السلام عليكم. De retour، السلام عليكم. كما قلت على تيقنتورين هذيك ما هدرناش كاع عليها هذيك بزاف. كان شفت انا les commentaires وشفت des spécialistes تاع l'armée algérienne، I mean c'est des militaires algériens اللي راهم يهضروا في l'Angleterre، قال لك هذيك تاع تيقنتورين يعني فاشله، يعني ما هي الا مغامره، يعني قتلوا الغاشي ولا فهمتي. هذا باين بلي خطيه، même si c'est un militaire algérien، ex-militaire، بصح خاطيه الدراسات العسكريه، خاطيه. لو كان يحسب يشوف واش هادو جاو يديروا، واش جاو يديروا باش يتيستيونا. ولا طرطقت هذيك تاع تيقنتورين ماشي مشكلة على الجزائر فقط، ماشي مشكلة على الجزائر فقط. هذه كاين sept pays européens غادي يكونوا في المشاكل. sept pays européens تكوب عليهم الغاز وكل شيء يمشي في الغاز في الجزائر ولا في l'étranger، l'Angleterre، l'Italie، l'Espagne، la France، فهمتي؟ هاي ديك المشكلة. مساكن اللي ماتوا الله يرحمهم، بصح شكون قتلهم؟ قتلهم هادوك اللي دخلوا، هادوك اللي دخلوا اللي قتلوهم. قال لك ضربوهم، اي ضربوهم. عندنا des snipers، 8 من هادوك الارهابيين قتلوهم les snipers، sniper القناص، فهمتي؟ 8 هادو قتلهم واحد ولا زوج القناصين. هذه في كل البلدان، فهمتي؟ la stratégie militaire هضروا قالوا ايا نيتوديو هذا ال coup هذا تاع تيغنتورين، خلعوا قال لك vraiment ils ont fait un coup. Bien sûr l'armée algérienne a été formée par les services russes، و les Russes la tactique تاعهم هكذا، la tactique تاعهم كي يصدموا على des hostages، les otages، ما يشوفوش يعني les otages هادو comme هادي في la Russie، هادي يعني بلد متقدم، فهمتي؟ كيما صرات هذيك تاع 800 otages صوفاو غير 600، 800 otages صوفاو 600، يعني ماتو 200. وهذيك تاع ال primaire اللي قتلوا فيها شحال، فهمت؟ هاي المشكلة. بصح الجزائر دارت اللي عليها. شوف هذوك بولحية قالوا عطاونا les quatre-quatre، عندهم 20 quatre-quatre، قالوا نديو كاع هادو les étrangers ونخرجوا للمالي. هاي ال plan تاعهم. طب l'Algérie، انت تلعب ب l'Algérie نتاعي، انت تلعب ب l'Algérie، يعني même si بيناتنا des fois هكذا نشوفك هكذا نكرهك، mais dans le fond الاتحاد في الاتحاد قوة. اتحدوا على هذاك ال coup، قالوا لهم احسب احبس احبس، حتى واحد ما يدنا البلاد. وماشي غير هذا، كاين بزاف بزاف المحاولات فاشلة، بزاف المحاولات فاشلة. جاو من ليبيا، جاو من تونس، جاو من مالي، جاو من النيجر، فهمتي؟ هاي المشكلة وين جاية، هاي المشكلة وين جاية. الواحد كي يقعد في l'Angleterre هكذا كي يهدر ولا في فرنسا يقول لك يقتلوا اخواننا، هذوك اخوانك قتلوا اخوانك، جاو باش يطردكوا la base de vie هذيك. En plus قتلوا شحال قتلوا، وقال لك خليوهم اخواننا هذوك. Jamais استعرفوا باللي كاين ارهاب، jamais استعرفوا باللي كاين الجماعات المسلحه، jamais يقولوا لك الجماعات الارهابيه والجهاديه، jamais. شوفي رشاد ولا المغاربيه ولا اي قناه، jamais يستعملوا المصطلح الجماعات الجهاديه والجماعات الارهابيه، jamais. كيفاه يوتيليزيو الجماعات المسلحة كما قلت في واحد la vidéo، لأن الجماعات المسلحة c'est pas un nom péjoratif، ممكن يستعمل لأي غرض، والغرض تاعهم هما اللي الغرض تاعهم هو غرض légitime، ils ont un but légitime. على هذا يقولوا لك الجماعات المسلحة، même l'armée algérienne elle a fait la révolution يقولوا لهم الجماعات المسلحة. انا والله خلعت كي نشوف هذاك des commentaires، كي نشوف des commentaires يسيبورتيو هذاك الجماعة اللي ما على بالناش بها اي شيء. هذيك الجماعة ما عندناش اي شيء عليها، والو، ما عندنا aucune information على هذيك الجماعة. واحد بغيتي يحكمك ما على بالكش به، يقول لك يخلعوهم زيطوط. ما يجي يخلعنا زيطوط. زيطوط هذا c'est كيما نقولوا puppet، كيما نقولوا هذاك الكراكوز، هذا غير كراكوز. واش يدير؟ عم يمشيو فيه بالخيوط هكذا تك تك تك. تيك راه 16 سنة، هو ماشي غير 16 سنة، او عنده شحال وهو يحارب. كي كان يحارب وحده مثل قال لك باللي انا حقوقي وعنده un problème personnel avec un certain groupe dans l'armée، dans la sécurité militaire، ما بانش صوتو، ما بانش، كان يحارب. بصح كاين اللي راهم يستعملوا فيه، داروا له. انت انا نقول لك واحد الحاجة تخلعي شويه. انا راندي les études تاعي على هذا الشيء هذا، كيف تنفخي واحد، كيف تنفخي واحد اللي ما يسواش، كيف تنفخيه ب les médias، بال news، ب newspaper، بالجرائد، كيف تعطي له هذيك la personnalité وكيف تخلقي له هذاك الناس اللي راهم يسيبورتي هما ما كان والو. تقولي للجهاد الالكتروني انا نقدر نحط 20 واحد في chambre، 20 في chambre، نعطيهم des ordinateurs pendant 24 heures، pendant 24 heures غادي يبعثوا 20,000 messages pendant 24 heures، 20,000 messages، فهمتي؟ كل واحد يبعث 100، فهمتي؟ ولا 1000، كل واحد يبعث شحال بغا pendant une journée. هذا نخلقناش بلي كاين مشاكل، كاين الغاشي راهم يتبعوا، كاين انت كي تقولي like هذاك في الفيسبوك تشوفي 100,000 personnes تخلعي، تقولي هادو الناس خلاص غادي يهدموا الحالة. هو ما كان والو، وحده chambre وحده عطاهم les ordinateurs، هذا هو الشغل تاعهم. Freedom House كيفاه دير لك ال training، كيفاه دير لك هذاك التربص، هاي لك تديك كيفاه دير انقلاب وانت تقعد في دارك، راك تاكل في الدار وراك تشوف la télévision وراك تخدم في l'ordinateur. هاي كيفاه دير انقلاب. بعد كي يوصل هذاك le jour وين خلاص بعثت كاع les messages un peu partout، واش دير؟ تكون في المجموعة انت، تكون هي مجموعة صافيه، تروح مسكينه طالب على الخبزة تاعها ولا طالب على الشغل كما صراو في ورقله وصراو في قسنطينه. تكون انت تكون تروح ال banderole تاعك ما على بالكش كيفاه يخرجوه، ديف يخرجوا banderole ضد الدوله. هما مساكن واش ال banderole تاعهم الاول كي دير les affiches، هذيك اللافتات، يعني الكرامه، طلب الشغل، طلب السكن، وانت تجبد لهم سميتو، تجبد لهم banderole ليسقط النظام ولا. هاي كيفاه يديروا هذه اللعبات تاع Freedom House، فهمتي؟ ومن بعد كي يشوفوه يصدم واحد يكسر حاجة باش الغاشي كاع تروح تصدم. هاي كيفاه يبداو سيدي. الا تعرفي تلعبي les échecs، c'est des pions، كل واحد وين يحطوه في المجموعة هو يكون. الى مجموعة كان فيه 1000، ترمي داخل واحد 20 واحد، غادي يديروا لك النش، يديروا لك النش. هاي كيف واحد يرفد ال banderole، واحد يعيط، واحد يشد la photo باللي راهم واجدين لانهم خالصين على هذيك، فهمتي؟ باش ت justifier la présence تاعك. les photos هادوك، فهمت؟ تلقاهم كاع مجتمعين في واحد البلاصه، يشدوا la photo، يبعثوها، c'est une preuve باللي كاينين ثما، فهمتي؟ هاي كيف الا ما على بالك كيف يديروا هادوك، فهمتي؟ الغاشي لا بغاو كي نقولوا لهم كيف يديروا التخطيط، نقولوا لهم كاع، même si ما عندنا aucune relation معاهم، بصح لازم ردوا بالكم ايها الشباب، ردوا بالكم، ردوا بالكم يا الشباب الجزائري، ردوا بالكم. هادو عندهم ما عندهمش في راسهم اللي نتايا يكون عندك job ولا يكون عندك سكنه، ما عندوش هادي في راسو. انت عنده ما تسواش، انت عنده tu n'as aucune valeur. هو واش يسحق؟ يسحقك برك كأداة، فهمت؟ كأداة، يسحقك كأداة. ما عندوش الغاشي، لازم يحرض الغاشي، لازم يكون عنده la valeur. كيف يكون عنده la valeur؟ بيك انت ما يسحقك، فهمت؟ والله العظيم غدوة تخرج l'étranger، تكون crevé هكذا في l'Angleterre ولا في فرنسا، بغيت واحد تدخل عنده، تروح عند هذا اللي راه في l'opposition، قول له هاي جيت جديد، بغيت نبات عندك، من نعطيني مصروف، والله jamais تلقاه، contraire يهرب منك. تقول له خلصني قهوه ما يخلصهالكش، يهرب، يلقى لك les excuses، يقول لك هاي كنت هنا من بعد نولي، ما سمح لي. من شفناهم كاع في l'étranger كيفاه يدير، كيهضر هكذا في اليوتيوب يخلعك تقول ملائكه، بصح كي تشوفو face à face الله يلطف، ما والو والو. على هذا رانا نقولوا للشعب الجزائري، ماشي برك حنايا رانا في l'étranger رانا خير منهم ولا لا، حنايا عندنا l'avantage وعندنا الزهر، عندنا l'avantage وعندنا زهر. مسكين واحد يدخل لل cybercafé يكون عنده 10,000 يروح يرميها في ال cybercafé، واش يدير مسكين؟ تكروا هذيك 10,000 ما دير له والو في ال cybercafé، يشوف هكذا، يشوف la vidéo تاعك 15 دقيقة تموت 10,000 هذاك، هاي ليك، فهمت؟ l'avantage تاعنا ولا تاعك ولا تاع الاخرين اللي راهم في اليوتيوب 24/24، شحال تخلص انت يلا l'abonnement تاع الانترنت؟ شوف هذاك كيف تقارن، فهمت؟ انت كي ترمي له une vidéo qui n'est pas constructive لهذاك السيد اللي راه يشوفها في البلاد، كرميت له 10,000 تاعو مسكين، 10,000 هذيك يتقهوى بها ويجيب بها ساندويتش، يروح مسكين باش يشوف واش يتعلم في اليوتيوب، انت ترمي له تحرضوا هذاك، تحرضوا. على هذا قلنا احنا عشنا la situation هذه في البلاد، فهمت؟ والانترنت راهي رخيصه شويه، ماشي كيما حنايا كي بدات 20,000 للساعه، الانترنت 18,000 15,000 للساعه. ايه كيما نقولوا انت déjà هذا jamais خممت عليها، jamais خممت عليها، تقول راني هنا باش نعاون ال programme تاعي، البرنامج تاعي للشباب، ما عندك aucun programme والو، وعندك aucun programme. حنايا لو كان organiser يو كاين des vraiment des gens، اي تقدم d'abord la théorie ومن بعد la pratique ساهله غادي تجي، فهمتي؟ انا قلت c'est la transition à l'amiable، la transition à l'amiable، la transition à l'amiable، باش تروح انت تقول لواحد غادي نحكموك، نشارعوك، نديروك، نشنقوك. هذا المشكل. على هذا الحكومة هذه ما بغاش تطلق، ما بغاش تطلق، لأن علاه؟ لأن كاين ناس أولا أم يحرضوا، وثانيا بغاو يشارعوا. وبغيت نهضر على هذا ال sujet، ça va être un peu choquant pour des gens. كيف نهضر على ال sujet هذا. هيا خلينا نهضر في la deuxième vidéo.